سلام من الله عليكم متابعي قناة معلومة تهمك. اشترك في القناة وفعل رمز الجرس ليصلك كل معلومة جديدة ومفيدة إن شاء الله. الدوم، هذه الثمرة العظيمة لها العديد من الفوائد الصحية المذهلة، وأبرز فوائد الدوم لإنقاص الوزن. الدوم هو أحد أصناف ثمار النخيل المشهورة منذ القدم، والمنتشرة حاليا في السودان والسعودية، وعرف استخدام الدوم في الكثير من الصناعات مثل الأصباغ ودباغة الجلود، كما أن ثماره تؤكل كغذاء وعلاج للعديد من المشاكل الصحية كالسمنة المفرطة والتي تؤرق العديد من الناس. وسوف نتعرف على أبرز فوائد الدوم وأبرز فوائد الدوم لإنقاص الوزن. القيمة الغذائية التي يحتوي عليها الدوم. تنبع فوائد الدوم الدوائية والعلاجية من كونه غنيا بالعديد من العناصر المهمة لبناء الجسم كالحديد والفيتامينات المفيدة مثل فيتامينات B1 وفيتامينات B2 والنياسين، بالإضافة إلى احتوائه على مواد قوية مضادة للأكسدة مثل مركبات الفلافونويد والكاسيناتون والفولوفينول، والتي بدورها تحمي الجسم من الأمراض المختلفة. ثانيا، فوائد الدوم لإنقاص الوزن. يتخلص الدوم من الدهون الزائدة، وذلك لاحتوائه على نسبة عالية من الألياف والتي تعطي الشعور بالشبع وتقلل استهلاك المواد الدهنية والسعرات الحرارية. كما أن نبات الدوم يحتوي على عناصر ومركبات تسرع عملية الهضم والامتصاص وتتخلص من الإمساك واضطرابات الجهاز الهضمي، وبالتالي زيادة قدرة الجسم على حرق الدهون خلال اتباع رجيم لخسارة الوزن. أما الفوائد الصحية العظيمة لتناول الدوم. يتخلص الدوم من أمراض الجهاز التنفسي ومشاكله كالربو والسعال وضيق التنفس. يحمي الدوم من تضخم البروستاتا. يقلل الدوم من مستوى الكوليسترول الضار في الدم، فبالتالي يحمي من ارتفاع ضغط الدم والسكرية. الدوم يحمي من أمراض السرطان التي تصيب الجسم، وذلك لاحتواء الدوم على نسبة عالية من مضادات الأكسدة والتي تقاوم الجذور الحرة المسببة للسرطان. الدوم يقوي الشعر ويحميه من التساقط والضعف والصلع، وذلك من خلال تدليك فروة الرأس بمنقوع بذور الدوم أسبوعيا. هل تعلم أن الدوم يحد من الإصابات بالبواسير والالتهابات المختلفة؟ يستعمل لب ثمرة الدوم لعلاج ضربة الشمس القوية، وذلك من خلال تناوله نيئا. أما إذا كانت الثمرة قاسية كثيرا وجافة فيمكن طحنها وتناول 3 ملاعق كبيرة منها مع كوب ماء يوميا. الدوم يسكن الآلام ويتخلص من تقرحات الفم والتهابات الفم واللثة ويقوي الأسنان. يتخلص الدوم من اضطرابات القدرة الجنسية لدى الرجال ويزيد عدد الحيوانات المنوية، وذلك من خلال تعديل معدلات هرمون التستوستيرون، والذي يسبب نقصه مشاكل صحية أخرى كضعف الذاكرة وضعف العظام والقدرة الجنسية. الدوم يعالج العقم عند النساء، وذلك من خلال تناول ملعقة من العسل الطبيعية مع ملعقة من حبوب لقاح شجرة الدوم، وكذلك تصنع من الدوم تحميلة مهبلية من هذه الحبوب بحيث يتم استخدامها قبل عملية الجماع بساعة. الدوم يحافظ على الجلد من الجفاف والترهلات، ويحمي القلب والأوعية الدموية من التصلب ويتخلص من اضطرابات الرؤية. ومن أبرز فوائد الدوم للعناية بصحة الشعر. يعمل الدوم على تطويل الشعر بسبب احتوائه على العديد من المواد المقوية والمغذية لفروة الرأس والتي تحفز البصيليات على النمو. الدوم يعمل على علاج تساقط الشعر. يعاني العديد من الأشخاص من مشكلة تساقط الشعر الناتجة عن الاستخدام المفرط لأدوات التصفيف المعتمدة على الحرارة، والإكثار من استخدام المستحضرات الكيميائية على الشعر مثل الكريمات والصبغات وغيرها. ولحل هذه المشكلة ينصح بشطف الشعر بمنقوع الدوم فيزيد من كثافة الشعر ويمنع تساقط الشعر. يعمل الدوم على التخلص من القشرة. تظهر القشرة بسبب جفاف فروة الرأس وإصابتها بالعدوات الفطرية أو البكتيرية، فيساعد الدوم على ترطيب الشعر وعلاج الالتهابات والعدوات الجلدية. الدوم الوقاية من الصلع. ينتشر الصلع عند الرجال بنسبة أكثر من النساء، وذلك نتيجة العوامل الوراثية أو سوء التغذية وغيرها من الأسباب الأخرى. ولعلاج هذه المشكلة يجب شطف الرأس بمنقوع الدوم. وصفة الدوم للشعر. كمية من الماء للنقع، كمية من حبوب الدوم. كيفية التحضير. نضع كمية من الدوم في قدر عميق، ثم سكب الماء على الدوم حتى ينغمر بشكل كلي. ترك المزيج لينقع مدة 6 ساعات. وضع القدر على نار متوسطة الحرارة حتى يسخن دون أن يغلي. إزالة القدر عن النار ووضعه في علبة للحفظ. كيفية الاستخدام. من الممكن استخدام منقوع الدوم بطريقتين.
للحصول على فوائد الدوم. أولا شرب كوب من المنقوع بعد تحليته بالسكر أو العسل الطبيعية. ثانيا غسل الشعر بالمنقوع جيدا وتركه بضع دقائق قبل غسله بالماء والصابون. قبل استخدام الدوم يجب تصفية الدوم بمصفأة صغيرة الثقوب قبل شربه أو غسل الشعر به. لو نال هذا الفيديو على إعجابكم لا تنسوا الاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو وتفعيل أيقونة الجرس لكي يصلكم كل معلومة جديدة ومفيدة إن شاء الله.